والجزائريين، واش نتوما مبغيتوش تعيقوا؟ عمركم ما جلستوا وسولتوا علاش؟ عمركم ما قلتوا علاش هاد الفيديوهات اللي مليئة بالفتن كتنتشر؟ بارك عليكم من اشباع غرائز الفتن، راكم عيقتوا. اللي عنده شي بلاد يديها فيها، اللي راه في شي مدينة او لا في شي دولة يديها في مشاكله الخاصة. تاحدوا مع بعضياتكم وبنيو دولتكم. انا اقولها بصالح العبارات للشعب المغربي، تاحدوا مع بعضياتكم وبنيو الدولة ديالكم. الدولة ديالكم بنية ما شاء الله بخير، ولكن إلا اتحدتوا وتفاهمتوا راكم غادي ترجعوا المغرب احسن من اللي راه دابا. تفاهموا عوض ما تبقاو تنبحوا في مواقع التواصل الاجتماعي، احسن لكم تتفقوا وبنيو بلادكم. هيا الانتخابات جاية، تفاهموا واختاروا شخصيات اللي قادرة على بناء الوطن، اللي قادرة على النهوض بهذا الوطن. ما تبقاوش غير حاضين الجزائر. واش نتوما غير اللي جا كيخدعكم؟ واش غير البروباغندا اللي داروها كتشد فيكم وكتصدق ليهم؟ هذوك الروابطه اللي كيغنيو وداك الكلاشات وداك الشيء راه كله خطه، كله خطه، شكون اللي موراها الله اعلم. يعني راه بالتاكيد راه كيكونوا عندهم اجندات كيخدموها، كيكونوا مدفوعين. وسير دابا نتايا سير دير شي محتوى او لا دير شي فيديو، عصر فيه دماغك وبحث وما عرفت شنو، عطي شي معلومات قيمة، ما كاينش لا يديها فيك. ولكن دير شي حاجة اللي كتمس الكرامة ديال الجزائري، كتلقى واحد المشاهدات هائلة. اش منك يا تعاليق، اش منك يا partage، اش منك يا جيمات. او لا الجزائري يدير شي حاجة كتمس الكرامة ديال المغربي، داك الفيديو ديالو كيتنتشر كالنار في الهشيم. واش المغاربة والجزائريين، واش نتوما مبغيتوش تعيقوا؟ عمركم ما جلستوا وسولتوا علاش؟ عمركم ما قلتوا علاش هاد الفيديوهات اللي مليئة بالفتن كتنتشر، والفيديوهات اللي فيها المعلومات القيمة، اللي فيها النصائح، سواء كانت دينية او لا سياسية او لا غير ذلك، ما كتنتشرش اصاحبي. وانت كدير فيديو انا نعطيك شهر وانت كتبحث فيه، وعطي معلومات مصدرها موثوق، وهي يعني بنادم الا تصنت الفيديو ديالك غادي يستافد منه. انا نعطيك شهر ديال البحث، يعني غادي دير فيديو فيه 5 دقائق فيه معلومات اللي بنادم كله كيقلب عليها، غادي تلقى يلاه عندك واحد 100,000 ديال المشاهدة. ولكن دير شي فيديو انت مغربي، دير فيديو كيمس بالكرامه ديال الجزائري وتكون ما كتعرف لا تهضر لا والو، بمجرد تسب جزائري وتعرق ليه وتجبد ليه الملة والتصيله وما عنده اصل ومنين جا ومنين جات الكراغيله وكذا، وهذاك الفيديو كينتشر كالنار في الهشيم اصاحبي. في 24 ساعة كتلقى قريب مليون ديال المشاهدة. زعما تي ما سولتش راسك علاش، شنو هو السبب؟ زعما ما حسيتش زعما تي براسك راك كتستحمر، راهم كيستحمروك باش كيلهيوك انت باش انت كتلهي ليهم ناس اخرين. ما بغيتش تفهم باللي راه كيغيروا ليك المسار، يعني راه عقليتك كيتحكموا فيها كيف ما بغاو. انت عندك صفحة كيتحكموا فيك اصاحبي، عوض ما تهضر في شي حاجة اللي هي مفيدة ولا تحفز على الاتحاد، كتلقى راسك نتايا يعني درت فيديو تلاقيت فيه غير السب والشتم، يعني حتى شي حاجة ما مفيدة. كتلقى جزائري كيسب مغربي، والمشكلة كيسب له الاعراض ديالو وكيتهم الاعراض ديالو بواحد الاتهامات ماشي صحيحه كاذبة. يعني راه حتى المغاربة والجزائريين كيطلعوا في لايفات كيكونوا كيهضروا بحال هكذا على هذا قصفني ونقصفك، كتلقى حتى شي واحد فيهم ما عنده الحق، كلهم غالطين. وكتلقى حتى داك الموضوع ديالهم ما موضوعي ما والو، ما كيعجبكش كاع، ومع ذلك كتلقى الناس تشجعهم وهادي وكذا. ديروا شوية عقلكم، عيقوا عيقوا.